هذه الأيام تنتشر الإنفلونزا الموسمية مثل العطاس وكذلك الزكام والحرارة. هل يدخل المصاب بالإنفلونزا في حديث الرسول صلى الله عليه وسلم لا تسبي الحمى فإنها تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديث؟ رواه مسلم. الإنفلونزا حمى. طيب بالنسبة للمرض المعدي هل يجوز يا شيخ أنه الصلاة في البيت؟ خلينا نتحدث أول عن الذي أراد السائل. أراد السائل هل الحمى حمى الإنفلونزا ينطبق على الحديث فلا يجوز لنا أن نسبها؟ بعض الناس الآن يقول جتنا الإنفلونزا، الله يصبح يدعو على الإنفلونزا. والنبي صلى الله عليه وسلم لما وجد امرأة من الصحابة تنتفض قال: ما لك تزفزفين أم السبب؟ قالت: الحمى لا بارك الله فيها. فنهانا النبي صلى الله عليه وسلم عن الدعاء على الحمى وأخبر أن فيها بركة، فإنها ماذا تعمل؟ تحت الذنوب، تذهب خطايا بني آدم كما يذهب الكير خبث الحديد. ولهذا ينبغي يا إخواني استغلالها في أنها سبب من أسباب المغفرة، فلا يجوز سبها. ونعرف أن الله تعالى إذا ابتلى المؤمن بها وصبر واحتسب أن له فيها أجر عظيم. أما السؤال الذي سألت عنه يا شيخ خالد، نعم، وهو أن الإنسان إذا أصيب بالحمى والعطاس هل أفضل يصلي في بيته ولا في المسجد؟ لا، يصلي في بيته، لأنه إذا ذهب المسجد وصار عاطس انتقل. ولذلك نحن نقول أيضا حتى لأولياء الأمور، إذا عرفت أن ولدك أصيب بمرض مثل الحمى هذه ويعاطس لا تروح إلى المدرسة، اطلب له إجازة وخله في البيت. ومثله الصلاة الصلاة في المسجد. صلاة في المسجد إذا كان الإنسان مريض هو معذور، فإذا كان سيعدي فإنه يجب عليه أن يبتعد عن الأشياء التي تنقل الضرر إلى الناس إلى غيره. نعم. وبالنسبة يعني يحثون الناس على أخذ إبرة الإنفلونزا الموسمية شيخ؟ نعم، نحثهم أيضا على الكمام، لأن هذه من وسائل الوقاية. الإنسان إذا أخذ تطعيم الإنفلونزا عمل سببا من أسباب الوقاية، وإذا لبس الكمام عمل سببا من أسباب الوقاية. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف، وفي كل خير احرص على ما ينفعك. شوف، نعم، احرص على ما ينفعك. فلبس الكمام وأخذ التطعيم كلها من الوسائل التي تنفع، ولذلك فإنه يستحب للمسلم أن يوفرها لنفسه ولأهل بيته عند الحاجة. نعم. أحسن الله إليكم. نستقبل هذا الاتصال. أبو مشاري من حائل، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساك الله بالخير يا شيخنا. طبعا يا مرحبا ومسهلا. أشهد الله على حبك وحب من يحبك. أحبك الله يا أبو مشاري، الله يرفعك في الدنيا والآخرة. طال عمرك. أنا عندي نخل والله يا شيخ ما أدري حوالي 50-60، والنخل أثمر العام وهالسنة أثمر ثمر طيب، ولكن يطول العمر فيه تخبر فيه أشياء ما تصلح. نعطيها الحلال ونعطيها البل ونعطيها خيانة على البل وعلى الغنم، والباقي أوزعه على العمال وعلى الفقراء وعلى الأيتام وعلى ذو الحق اللي عندنا مثلنا من جيراننا وعلى أنفسنا. هل في زكاة يا شيخ ولا لا؟ ذا اللي انت تعطيها الفقراء والمساكين والعمال، ليش ما تنويه زكاة؟ الذي تعطيه الفقراء والأيتام والمساكين والعمالة الضعوف، لماذا لا تنويه زكاة؟ والله يا طول العمر تجاهلنا احنا بعضات الأمور. لا أبدا. شوف انت مثل اللي عنده دراهم، عنده مثلا 200,000 زكاتها 2500، والرجال طيب كل ما صلى الجمعة وشاف الفقراء عطاهم يوزع 200-3. طيب يا أخي ليش ما تنويه هذه زكاة؟ والله أنا ناويها. أنا ناويها صدقت عن والدي ووالدتي
لا صارت عن والدك ووالدتك ما نفعت زكاة. الزكاة عن المال والزكاة لك، وهي واجبة في حق المال، لكن اللي بتنويها زكاة انوها للفقراء والمساكين زكاة عن مالك. واللي تبي تخرج عن والديك وتبر به والديك هذا ايضا من اعمال البر الاخرى. لا فيها اشياء عنها ثانيه ما لها علاقه فيها يعني، لكن يعني انا اجتهاد اني اجتهد ان اقول ان شاء الله هذه عن امي وعن ابويا، والثاني ولا حد فلوس وما فلوس واجتهادات ثانيه هذه خير لها جنب الكلام غير ما فيها شيء. جزاك الله خير. ان نقول الله يحفظك ذا التمر اللي تعطيه الفقراء انو زكاة، والزكاة تراها 5%. يعني لو فرضنا ان عندك مثلا 3 طن 3000 كيلو مثلا، 5% كم؟ شكرا يا ابو مجاري، شكرا لك. 150 كيلو. نعم طيب، نعم بارك الله فيكم.